في العقيدة الإسلامية وفي التراث الإسلامي وفي كتب السير إن الرسول صلى الله عليه وسلم ما شافش البحر نهائيا. على الرغم من الحقيقة الثابتة دي إلا إن الرسول صلى الله عليه وسلم نزل عليه قرآن بيوصف البحر. يعتبر حجة قاطعة دامغة إن الرسول صلى الله عليه وسلم القرآن نزل عليه، مش زي ما الملحدين والكفار بيقولوا إن الرسول صلى الله عليه وسلم كتب القرآن، لأن لو هو اللي كتبه صلى الله عليه وسلم ما كانش معقول إن هو هيذكر شيء هو أصلا ما شافوش. غير كمان إن العلوم والمعارف اللي في القرآن الكريم مستحيل إن عقل بشري يحتملها أو يكون حاويها بالشكل ده. طبعا ما تنساش تصلي على حبيبك النبي عليه الصلاة والسلام في التعليقات أسفل الفيديو.